السلام عليكم. ارسنال بريلي وين شفنا كيفاش المقابله انطلقت بقوه، وين شفنا كيفاش كل فريق وين يحوس يستغل الفرصه. شفنا كيفاش اول لقطه من ارسنال في الدقيقه 13 وين كانت البدايه قويه. شفنا كيفاش سجلوا هدف في الدقيقه 13 عن طريق لاكازيت. شفنا التعادل في الدقيقه 43 وين برانير وين سجل هدف فانيك بطريقه ذكيه، هدف تاع لاكازيت اللي كان فانيك هدف جميل جدا. شفنا كيفاش التشكيله تاع اللاعبين وين شفنا بريلي وين لعب بطريقه دفاعيه، 4-4-2. يعني شفنا كيفاش اشلي هذا اللاعب هذا اللي كان السم القاتل في الدفاع تاع ارسنال. شفنا لاكازيت كيفاش الهدف تاعو، شفنا بريلي كيفاش دخل بطريقه دخل بكتله واحده، يعني دخل يدافع، دخل يهاجم 4-4-2 طريقه تقليديه. شفنا كيفاش ارسنال لعب ب4-2-3-1 طريقه هجوميه وشفنا كيفاش خط وسط الميدان. نقولوا باللي خط وسط الميدان كان الحرب ما بين المدربين، ما بين اللاعبين. يعني شفنا كيفاش ارسنال بطريقه تاعو، الطريقه الهجوميه تاعو ب4-2-3-1. يعني تشوف هذه الخطه تعرف باللي فريق يريد كي تشوف هذه الخطه تعرف اي فريق يلعب لك بهذه الخطه تعرف باللي الفريق هذا يحب الفوز بنتيجه. كي تشوف هذا وتشوف كيفاش المقابله كانت تلعب الطريقه هذه، طريقه اللعب من اجل الفوز وفقط. وين تشوف نتايا اللاعبين اللي يكونوا عندك لاعبين خاصه الحارس، وين الحراس اللي لعبوا دور كبير في الشوط الاول، وين كان عندهم تدخلات بوب، خاصة بوب تاع برانلي اللي انقذ المرمى تاعو من 3 أهداف. خاصة وين نقولوا بلي اليوم ارسنال اضاع الفوز في نقولوا بلي في 30 دقيقة الأولى وين ضيع الفوز اللي كان محقق، فوز اللي كان نورمالمون كانوا يخرجوا ب3 أهداف مقابل هدف في الشوط الأول. وين فانيك برانلي اللي ضيع هدفين، كروس اللي ضيع فانيك هدف محقق في الدقيقة، هدف تعادل اللي ضيعه في الدقيقة 23. الهدف تاع برانلي اللي ضيع هدف محقق اللي انقذ المرمى تاعو، وهو ليون، الحارس ليون اللي انقذ المرمى تاعو باعجوبه امام هذا اللاعب كروس اللي ضيع هدف كان من كنت سجل كان احسن هدف بالك في الجوله الثانيه. رغم ان شفنا كيفاش فرص كانت ضائعه من جانبين، خاصه وين فانيك نروحوا الارسنال اللي كانت عندها حصه ايميري المدرب اللي دخل بخطه، هذه خطه جهنميه. شفنا كيفاش دي تيش الحال فانيك المدرب تاع برانلي اللي نقولوا بلي عرف كيفاش يحافظ على نقولوا هدف لي سيف، وين عرفوا كيفاش ما خرجوش على المقابله، عرفوا كيفاش يلعبوا حتى الدقيقه 43 وين سجلوا هدف عن طريق اشلي بطريقه ذكيه، طريقه مخادعه، وين خادعوا حتى الانصار تاع ارسنال. ونقولوا بلي تخادعوا في هذا الهدف اللي ما كانوش يقارعوا في هذه الدقيقه يتسجل عليهم هدف. وين نقولوا حنايا الشوط الاول كان قوي. الشوط الاول كان من نقولوا بلي كان المقابله كان الشوط الاول بدايه قويه، خاصه من جانب ارسنال اللي عمل المستحيل من اجل اضافه هدف ثاني وثالث، لكن التسرع امام كما نقولوا حنايا في الكاري 18 وين شفنا كيفاش المقابله اللي ما كانت سهله، كان ضغط عالي، كانت الخطه تاع المدربين كانت محكمه جدا. وين شفنا كيفاش ارسنال برينلي اللي ما عطاش مساحات كبيره
للمدافعين للمهاجمين تاع ارسنال، خاصه وين شفنا كيفاش نقولوا بلي اوبانيوك اللي فانيك اضاع وين دا بطاقه صفراء، واضاع هدف في الدقيقه الدقيقه 32 وين ضيع هدف فاني كان محقق هدف ثاني، وين شفنا كيفاش ماتيو فانيك اللي ضيع لعبوا هذو خط وسط الميدان وين ضيع نقولوا ضيع هدف عن طريق ضربه تاع الركنيه. مي عاودت ولات عنده البالو ما كادراش كيما نقولوا، ما كادراش فات الجانب بصح ما كادراش، كان عنده الوقت باش يكادري ويسجل الهدف. كما نقولوا حنا ما كانش بعيد على الحارس. هدف هذا لاكاز وين ماتيو اللي نقولوا باللي ضيع هدف نقولوا كان محقق في الدقيقه 37. شوف كيفاش كيكونوا عندك فرص ضائعه رايح تتلقى اهداف، رايح تتلقى هدف التعادل، وين شفنا كيفاش برانلي استغل هفوه صغيره جدا، هفوه صغيره وين عدل النتيجه في الدقيقه 43 عن طريق اللاعب اشلي. بعد ما شفنا كيفاش لاكازيت اللي هو اللي سجل الهدف الاول، هدف السبق في الدقيقه 13. شفنا اوبانيوك اللي ضيع ريس، فانيك اللي ضيع فانيك. نقولوا باللي ارسنال ولات تعمل وتصنع اللعب، تصنع كما نقولوا حنا، ولات تصنع في الهجمات لكن بدون جدوى امام فريق اللي عرف طريقه تقليديه، وين المدرب ديتيش اللي عرف كيفاش يلعب طريقه كما نقولوا حنايا تقليديه 4-4-2. راهي طريقه تقليديه، العوده للدفاع، التمركز في خط وسط الميدان، تمركز جيدا في وسط في الدفاع، يلعبوا بدو بلوك، يلعبوا لك بدو بلوك في الدفاع، الخط الامامي الخط الثاني راه يقتل لك الهجمه تاعك. شفناهم كيفاش، وشفنا الانطلاقه يلعبوا على ولاو يلعبوا على اللعب الكرات الطويله والتنفيذ بسرعه. وين شفنا كيفاش اشلي وين كريس ولاو يديروا خطوره على الدفاع تاع ارسنال. هادو زوج لاعبين وين داروا خطوره كبيره بالسرعه تاعهم. شفنا السرعه تاعهم، شفنا كيفاش جاك كروك فانيك اللي كان يلعب مع اشلي، اللي كان يقدم كما نقولوا حنا لعبوا لي كونتر اتاك، السرعه في التنفيذ، الهجمات المعاكسه السريعه. شفناهم كيفاش وين ارسنال وين دار ثقه، وين قاعد يلعب بقوه في الهجوم، لكن لاعبين تاع برانلي اللي عرفوا كيفاش يلعبوا بطريقه اللي كانت محكمه، طريقه غلق منافذ امام اوبانيونغ لاكازيت وين ريس فانيك اللي غلقوا لهم كل المنافذ. شفنا كيفاش ماتيو، شفنا وين شعب الكرات كانت عندهم ضائعه، كثير الكرات كانت ضائعه، لكن نقولوا باللي ارسنال يبقى مسيطر في بعض الاحيان، ويسيطر في المقابله، ويسيطر في الشوط الاول. نقولوا سيطر في الشوط الاول. تشوف نتايا الاحصائيات تاع اللعب، وين تشوف نتايا تمريرات، نقولوا تمريرات الارسنال 246 تمريره الارسنال في الشوط الاول. تشوف 112 تمريره البرانلي في الشوط الاول. تشوف نسبه دقه التمرير وين 84% بالنسبه للارسنال، 72 بالنسبه البرانلي. شفنا كيفاش نسبه استحواذ 67% الارسنال، 33% البرانلي. لكن هذو الاحصائيات ما همش نقولوا حنايا نشوفوا غير في الركنيات، خمس ركنيات الارسنال، 4. راهي المقابله كانت ما كانت سهله بالنسبه للدفاع تاع ارسنال. نقولوا بلي ما كانت سهله بالنسبه للدفاع تاع ارسنال، وين تلقى صعوبات خاصه من لاعبين اللي يلعبوا بسرعه كبيره. شفناهم كيفاش خاصه اشلي اللي لعبوا بسرعه. وشفنا كيفاش نقولوا بلي
اشلي كريس اللي لعبوا بسرعه كبيره وين داروا خطوره على الدفاع تاع ارسنال. رغم ذلك تبقى الشوط الثاني تاع مدربين، تغييرات. يعني ارسنال ما غاديش يستسلم بسهوله في هذه المقابله. صحيتو بعد الشوط الثاني نديروا تحاليل تاعنا. صحيتو.